السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم كما راكم تشوفوا راح نبداو في ال part 6 تاع God of War. راني لحقت هنايا in the middle of the mountain. الخطرة اللي فاتت تبعت هذيك ال dark breath بال light of Alfheim اللي جبتو، ودركا normalement راح نكمل نطلع في ال mountain باش نطلع الفوق باش نرمي ال ashes تاع فاي مرت كريتوس. على بالي هضرت على ال graphisme بزاف، mais à chaque fois لازمني كي نشوف حاجة تشوكيني بزاف كيما الحجرة هذه اللي طاحت دركا ولا باهي بزاف. même الحجر راك كنت تشوف الحراف تاع الحجر كيفاه يبرقوا، كيفاه فيهم الثلج. كنت تشوف هذا la glace هذاك كيفاه قاعد يرفليتي grave بزاف باهي. الله يبارك. هنا تاني كاين dark breath، اسمه black breath مش dark breath. يوتيليزي في ال light of Alfheim باش يديجاجي الطريق. ايوا قالوا يشبه نفس الباب اللي في يوتنهايم، قالوا تسمى جاو les géants هنا. شوف كش ما خليت كاش حاجة شفتهاش منا ولا je pense. ايه shortcut هذا non؟ Oui كاين shortcut منه. Are you in a hurry? No, but you normally are. I'm happy to keep exploring. قال له وين رايح تدخلها من هنا؟ قال له واش بيك مزروبه؟ قال له non non non، قال له انا نشتي نكسبلوري. قال له انت هو اللي موالف ديما مزروب. كاين هادو مازلت ما نعرفش كيفاش نديبلوكيهم، بالك كاش عفسه نلقاها من بعد mid game ولا تخليني نديبلوكيهم. Non non ماشي، مانيش رايح يا اخي اتريوس. C'est sûr مادامها في ال retour هنايا حاطين ال chest هذاك لتما، c'est sûr دركا راح نهز حاجة ولا ما على باليش انا، قادرة تكون arme ولا راح تخليني نعود نقدر نديبلوكي هذوك من الطريقة هذه bien sûr. ظلمه بزاف هنايا. او كاين géant هنايا قاعد اديه. ايه تسمى كاينه هنايا، كاينه énigme en principe. هادي بلاصة تحط فيها الكريستال هذيك. تيري تشوف ليه؟ That doesn't mean anything. Something's missing. Think there's a second light crystal around here? نحلها ولا نقفلها؟ نسبة شو تستي نقفلها؟ نصبر شوف نهز هاد الكريستال منا نديها لي ما يفوتش. شوية bug هذا بالك، بس علاه ما يفوتش من الطريق تفوت en principe. لازم منا ايوا. C'est bon بانت بلي لازم زوج حجرات en principe، مانيش sûr mais normalement تخص حجره واحدة اخرى ولا كريستال واحدة اخرى. او كلهني روحي. هاي جت الكريستال الاخرى. Torch, right? Environnement تسوحها الضوء، تسوحها ال ambient light هابطه، كتشوف les rayons هم باينين. هاي هنا الظلمه وهم les rayons منين مخدومه مليح البلاصه هادي. Non, تيري عليها ساعه دركا normalement تصرا حاجه. Is it the answer? Freedom. جاتنا موسى يزح. Sure, that works. C'est bon، جبنا la réponse en principe. انا باقي مباقي ما على باليش. Go ahead. C'est bon. Rouse. What's it doing? يا راجل grave صاتشي كيف قاعدة تتحرك. Oh, thought maybe there'd be a bridge. لا باب واقيلا. Giants want to test us further. Hidden door، باب كان مخبي. روعة. نروح نضرب طلة من هيه parce que ما اكسبلوريتش مليح ونولي. ايوا هادو ثاني ما سمعتش كيف نحلهم الحمر. Je pense la même chose كيما chest هذاك. كاين un pouvoir ولا كاينه حاجه راح نريكوبيريها اللي تخليني نحل هذوك البلايص اللي معقودين هكاك بهذاك truc rouge. There's a crystal in that torch holder. Should I light it? Guess Yeah, we have to man, go yeah. down and go up. تيري ليها. That helps, right? شعلت الضو تما ال crystals دركا يوليو يشعلوا الضو. These passages seem too small for giants. Why do you laugh? Oh, you're serious. I'm always serious. اه تفلق. Mom always said you never took an interest in history. Giants are just a race, like elves and Huldrafolk. It doesn't mean they're big. What of the world serpent? Okay, in that case, giant also means big. But there's only one of them. قالوا ال passage هذا يبان صغير pour les géants. ناضي يضحك، قالوا شبيك تضحك؟ قالوا لا ما من، قالوا كون sérieux، قالوا انا toujours sérieux. كريتوس يا جدك. قالوا كي اسمهم giants ça veut pas dire que راهم des géants. تسمى la race تاعهم برك giants. Scale braces of focus. لا ال cooldown هذا. تاعي خير من قردي تاعي خير. والراس الحلوفة هادو هما اللي يقلقوني يعني. ايوا تيري على الكلبة هذيك. Oh sérieux كنت ولا شويه l'HP تاعي كان ناقص ولا مسولات. مت مت bêtement ما عندها حتى معنى. دوك ما نشفيهاش direct. Oh ولاو يسبوينيو منها وقع. لا تربحها. جيبي قتلتني هكاك برك. عندها عليه وتقتلني سهلة تقتل. تموت بات خلاص. Bon الشهادة فيه ليسيني تاعوها يعني. نزلت ميش باينة تاعوه. مربوط من هي. وليت حاجة مازال ما وصلتلهاش وقيل ولا ايه هنا. مليحة هاد la grotte باهية يا رجل. لو ما يحلبوش يا رجل. الرجل لا يوجع كريتوس. وهذا كريستو. Bon كاين حوايج بزاف في هاد البلاصة لازم نفهم الساعة. كي ضربت هاد التيم فيوزات هكا ولات واحد الزي بصح ما درت والو، ما فهمتش. شعلنا نشوف هاد ال torche هادي، هذا باين يتكسر. Ennemi هذا glacé. Bon بس مانيش حاب نروح منا. نشوف ال pont هذاك كيف حكايتو. Chest مقفول. جبت الحجرات كبير. ما كجاوبش. الله لا تربحو. La glace يهلكهم هذو على بالكم، يفلقهم. نصبر. Chest وينو؟ هاي BMR. نصبر نشوف نحوسو على البيلي. Non c'est bon ال B شعلت. كانت مكتوبة في الحيط by the way. مال ال M ولي تشوف ال M. شوف هذا كان شاله. تخص ال troisième اللي ندير فيها ال R. هذيك ماهيش باينة ويني، بصح هذيك par rapport لهادي شاعله عليها. تيري ربي وين كنت الوقت هذا بكل. Exécuter لو بابا هاي قطع وطيش. هاي الاركا c'est bon ولا ما شعلتش بصح. نصبر نشوف نحوسو. Normalement هكا. C'est bon. هذا l'afficheur تاعو فزت. ما يافيشيلكش. نعم. ما يافيشيلكش mais كاتب لك في الحيط من لورا. باهيين حوايج كيما هكاك الشغل. يونريشيو ال jeu، ما يخليوكش غير تلعب l'histoire ولا غير تبقى مريض بال jeu، mais عندك حوايج واحد اخرين ديرهم. This is a lot of bodies. ما يهدر بسلامته اتريوس يا راجل، يهدر ما يسكتش حتى يقلق. Tell me what you see. Well, they look like men, not giants. قال له هذو الميتين مع عباد ماهمش giants. Treasure. See the traps? قال له كانوا يحوسوا على ال trésor، For us, they set them all off. حكموهم traps. Stay dead. خرجنا ورا statue. Très bien. Read it. Sir. Oh, this is عبال كريتوس ولدهم داروا Google Translate. the world tree. He's supposed هاكا من هو يترجم له. to see Jotunheim while the giants sleep. Think he's still there? I do not know. Chest هذا ان شاء الله ما يكونش trap. يزيد يغدرنا ب marteau من اللور هذا. هاك باين تحرك. Non لا non. Boy, نرى over here. Yes, sir. هز ال scroll القراي. Google I've seen Translate. this language before. الدم مشارجي خليها. ديك تعمر Spartan Rage عندي. اي افونسي. اروح مرحبا بك حبيبي. اوه انا قلت زعما يتستنى بالضربة الثالثة. سي الله ما تستنى ما والو، طرفقني direct. بانت باللي من بعد نولي نحل البيبان هادو، surtout كي كثروا دركا. وهو God of War كيما لعبت les God of War الاخرين انايا باش يعطيك الحوايج هادو اللي يحلو et tout لازم تقتل les boss كاش arme ولا نحكي من l'expérience تاع God of War الاخرين. ها كاين واحد يضربني ايوا. Execute execute. واحد هادو انت ولات بلي les ennemis كيضربهم من اللورا يتستوناو ليه تخرج فوقهم هذيك تاع exécution. حل chest ي هذا شفتو قبيل وحارت لي كيف نوصل له. مو كي تافونسي تلقى الدخله تاعو. كنت نسمعو الفيولونسيل اللي قال يضرب من اللورا باهي يحطك في ال mood. The highest peak in the realms. Think Mom knew this was the Giant's Mountain? No, the request has been more complicated than she could have foreseen. هو البلايص هادو It's a name, I think. اللي تكلايمبي فيهم هكا It means terror. بزاف cinématique، ماهوش نديرينها free كيما Assassin's Creed تاع منين تحب تكلايمبي تكلايمبي. هو كي تسمع نتايا There's a candle all tangled up with string and some تكلايمبي libre تبان لك خير، mais والله je préfère هكا يكونوا بلايص من ال jeu no with cinématique انك Of no use to us. تكلايمبي فيهم. Frost lights our way. Hey, what are you doing with these torches? The dead don't need light. Eyes open. تلقى هاد ال chain خليك shortcut برك واقيلا دي. اي كنت هنا shortcut برك. Même les sons تاع السلسلة ولا كي تعود طالع. بزاف étudié، مش هكاك برك. نوضو منين؟ ما على باليش على حاسب اللي فيها boss، parce que صافي مده دركا وانا نلعب ما قابلت حتى boss كبير. ولا يا راجل، الناموس، الناموس راهو يعض و بلاصه immense. Whoa. What is all this? Heart of the mountain، راني في قلب la montagne دركا. And if this claw reaches the summit, our goal is near. All right. تبان راه تخلط. نصبر شوف هذه واش تاكتيفي. I think I see how this works. The claw's on one side. يجي نحي الدين كريتوس. If we get this unstuck, يا تقبها، قلت لكم اتريس هذا الله غير يقلق. I think the rope's stuck under that rock. That was careless. Yes, sir. Sorry, sir. Stop. ايوا. We can find our way up through there. مرحبا. After getting rid of those things. نروح نكلاصيهم بدو خلاص، ما يحملوش la glace. اقتل هذا، c'est bon، من بعد نتهلا في الاخرين. استني بابهم. Exécuter، exécuter، صح. هرب. سبارتن راه جاي. ينهقلوش وقيلا، يلا لا تربحك. C'est bon. I can help out more. Just let me know. حقا هادي شريتها قبيل تاع يولي اللورا ويضرب deux fois. Well, that's not going anywhere. نعم. The machine over here looks almost dwarven, but the stonework, that's definitely Jotun. I think the giants not only mined the mountain, but actually lived here. قالوا les géants ما كانوش غير يمينيو من هذا الجبل، mais كانوا عايشين هنا ثاني. يا راجل كان واحد الناموسه قرا الدور هنا راه تقلقني. نروح ترادويزي، روح. That's funny. How so? One hand wrote Jotnar only, and another wrote, and also dwarves. Should we add to it? No. Hey, Brock, أوه. could you take a look at this? هذه حاجة تقلق شوية في ال jeu، لكن وين تروح تلقاها هكا، c'est un peu bizarre. How big is this place? It is a mountain. Big. قول والله. قال له قدمها لا، قال له جاتني كبيرة البلاصة هذا، قال له جاتني كبيرة بزاف هاد البلاصة، قال له قدمها كبيرة à peu près، قال له كبيرة. مازال ب les réponses تاعو برك. ما نسحقش ال lock هادي. هادي مليح. Équipé. Where to next? تنقص strength اللي تزيد la défense، ما نسحقش. اللي تزيد برك ما تنقصش. ما عنديش resources باه نديرها، المره الجايه نديرها. هادي ثاني c'est. Always a pleasure. Now fuck right along. او سبو direct. كريتوس jamais تعامل في حياته كيما في هاد ال jeu. Spartan Rage تاعي انايا فارغة. Eh ben. Non. Experience points برك هادو. Materials. No. More traps. There's a tunnel, but you won't fit. Take it. Okay. You okay? Of course. مرة زربحو. Looks like we got them all. Think you can move it? Looks kind of heavy. I can move it. قالوا تبان ثقيلة تقدر تحركها، قالوا نقدر نحركها. نهضر عليها بواحد la façon. تكوليش برك هذا collectible كيما تاع Dark Souls وانا ما هزيتوش. هادو لازم نضربهم بعيد وقيلا هادو. Oui جا الطفل نضربو. Non باش نتوشي مبليش هذا. Chaque fois يهرب، ملقيتش فين نديرلو. اوه توشي برك des fois ما صرا والو، هاي اختنا منو. Stuck ما والو. شفت هنا كاين قادر par exemple يخليك يحركها تحركها direct، mais non يديرها لك باللي ماطاشيه وانت اللي تقص لها هذاك l'attache باش تقدر تحركها. ها يبان شي ما عنده حتى معنى، mais والله غير يبهي ال jeu. طلع منا ولا انا غلط؟ Oui لازم نردها شويه. C'est bon. Maybe there's a way through that big gate up there? ما يسهلش. Look, another lantern. Broken. Leave it. عشان نحل الباب هذا بالك shortcut. Something special about it. I can feel it. صح. تاع الباب هذا. It's working. Shortcut. لازم نشوف Spartan Rage. نعرفو كي يكتب ربي نعود نحل البيبان هذوك. كاميرا قاعدة غير تبعد. لا تنعس. I wish Mom were here. واش راح ندير بيها انايا؟ واش راح ندير بيها؟ That's the question. هاني جبت هذا core ومن بعد باش نطلع. عم بالك بلي normal نحبس بها هي برك، انا جبتها غير ربي ديتها من هي المابا الاخرى. Still need to free the rope. Think you can use the cart to get us up there? Okay, I think we can get that rock now. لا لا يا اخي، قلت لك اطلع. I think it's up ahead. نعطيك ال shortcut. عاود عاود طلع. كون غير داروا له l'animation وين يطلقها برك، وكي نحب نطلع نطلع، كي نحب نهبط ولا نطلع انا نقول parce que مع يطلقها بعد يحكم فيها يهبط، نولي نعاود نطلع من دار جديد. دركا منين libérer هاد المشكل؟ ها هي هنا. قال له no way، حار الطفل. انت ما على بالك شكون باباك يا راجل، بقى برك صحيح. سيد زوز قتلو. I bet we can make the rope wheel work now. Might give us the way to the top. محال تقنعني اللي حيخلوني نطلع دركا بلا ما نزيد نفايسي. راني نسمع فيه. صرات غلطة في الجو، صرات حاجة bizarre خلاص. يتضربوا في وجهه تستنى بانت. اوه هذا مقلاصي، تقابلنا معاه الاخر. فيه النار هذا، فيه la glace. والله واقف باكي يتفرج معايا ما يفهم شي. تستنى خلاص. رجلو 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 مقلاصي هذه، كون ضربها بزاف بالك تكسر. لا لا مقلاصي هذا هو اللي ضربني بها. Oui ها وصل عني خلاص. تستنى يا راجل، سبعت لي les ennemis يعني علاه عليك. Headshot. روح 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 انت روح. صراحة هم هو بعد. هاي Spartan راه يجي طلع في السماء لحقوشني. Exécuté. دبزل ودن شنو اغرس. Back to the wheel. نمشي هذه. Ordinary and impossible material that houses the rage of fire and the temper of ice, generated through mighty battles, used to upgrade the Leviathan axe. اصبر بالك هذا هو. هادي مليحة. انا واش حاط؟ انا حاط هادي اللي نخبطها في الارض هكا. شوف هادي بصح هادي تفروستي بزاف، هادي تستاني ودير ال damage ودير ال frost. حتى بعتها في une seule ligne. لا لا خليتها هي، حتى هي عجبتني. وهنايا هادو ما مش حاجة، هادي اللي راني مديرها. بصح علاش خرج لي فيها؟ نعم en principe مليحة. وهو اولي يطلق الديب يعود يطلق. اوه مليحة هادي، بصح هذا الديب ينحي بزاف ال damage. هادي ال cooldown تاعها قل. نيكيبي هادي نلعب بها كيما تعجبنيش الرد الاخرى. هادي هي. الناموسة مازال تسركل هنا. parce que نريكوردي برك حشمت منها. ما جيتش كنريكوردي شوف واش ندير لها. There sure is a lot to see here. It's working. C'est bon يمشي دركي. We got the claw back. ايوا. No. There it goes again. وكفاين فريزي الراسة تاعها هادي دركا ولا؟ دركا aucune idée. يظهر لي اني فهمتها. If we could just ride up with the claw somehow, we'd be to the top in no time. C'est bon, c'est bon, فهمت. الغلطة اللي درتها قبيل كون ما درتهاش بالك وما تولاتش لهادي. Oh, I see what we're doing. C'est pour ça منها الغلطات، الغلطات يعلموا même في الحياة. Was I talking deep؟ قصدي نحيا الحياة. It fits. That's perfect. خلاص. Hey, wait for us. ايه بصح بصح. من مشكل لمشكل. كيفاش نبلوكيها دركا هادي؟ كيفاش نبلوكيها؟ هيرا منين نخمم منين نروح نبلوكيها. راني هاز الشاخورة، راني نحوس هنا. ينعب براسك قدامي بعد، والله ما تولات. واش هي هذا اللي هنا؟ باب. نبغى كرسي هذا من بعد نولي. إذا كنا نريكوبيري الشاقورة تطلع en principe. وتقولوا بكري كانوا ما كانش les ascenseurs. Désolé نقص الميكروفون. يسيو دار خبطة درك. هذا c'est un autre exemple وين في jeu واحد اخر قادر تكون هكا تطلع برك في القريب وتطلع الفوق ما دير حتى حاجه. هذا يسي يخليك دير حاجه باش تقدر تمشي. Par exemple كيما هادي تاع l'élévateur ولا راك تشوف فيها حوايج كاين لازم تولى لهم، ماهمش صعاب ولا mais يبهيو ال expérience تاعك مع ال jeu. البلاصه ما تفرحش. There's a note. The giant's prayer. They're asking their ancestors to watch over them, to guide them home. Wait. Wait. I think I know how it works. الله يعرف حوايج، بصح يعرف حوايج بزاف. مو كي تقول علمتو bien علمتو bien. Watch. Did you write? I asked them to watch over Mother. Do you think they'll watch over us on the way to the top? Come, boy. It is a long way up. قال له هادي ماشي مكسره، قال له تمشي، قال له تاع هادي، قال له هادو كانوا يكتبوهم les géants باش يدعيو الالهه تاعهم. حكم كتب فيها وبعثها، قال له واش كتبت؟ قال له دعيت الالهه تاعهم باه تصلي على ما Be careful. هذه تاع تفوتها تجري برك. More tests. What is this? Dear God. That is not helping. See you on the other side. نقول نتلاقاك من هي. هو parce que يكفي يفوت بين تعدي النار. يقول لي ايوه. جات. قدامي ما قصنيش. مين جاي؟ لاني ملي دار الحسين. خلاص روحي. لا يعني لا. Normalement هنايا نهبطها. استنى يا ربي نتعشرو. هذا بكل تاع ال cooldown نسحقها انا طول على روح انا بال charge. زيدني في strength، زيدني في ال vitality، ما تحاولش تفهم. يلعبوا Dark Souls هما اللي يفهموا الحوايج. Désolé يعني. That did it. Or not. Are we still too heavy? Contrepoint. كيما هادو والو، ها. طيش contrepoids mais والله باير. Get to the summit. How far do you think we'll be able to see? The world serpent? Our house? We will see when we get there. قال له كي نطلعوا يعني واش رايحين نشوفوا. بابا عطاوني Spartan Rage، باين كاين des ennemis قراب. Whoa, Atreus, I'm fine. Just lost my balance. قال له كيما نطلعوا يعني واش حنشوفوا؟ قال له حنشوفوا ال serpent géant هذاك، حنشوفوا دارنا، حنشوفوا ال lac. well, قال له كي نطلعوا نشوفوا. كريتوس قال له كي نطلعوا نشوفوا. I guess. Not a terribly fun way to live though. حاسب اللي رايحين يبعثوا لي les ennemis وحان يعطيك Spartan Rage كاكبر. نعم. Really? That was good, right? إيه، فين تشيل الضربة درك تقال؟ هذا مختفى. واش بيك تعيط؟ ايوه كونطريتو وضربته بال runic. هربت من الاخرى طاحت هي الاخرى يعني. شت هادو هما خليه ما نقولهاش خير. How was that for fun? Get it. We should run. Is this where we get off? No, we are stuck. How much farther do we have to go? I do not know. Think we'll get attacked again? Definitely. Oh boy. Yes. Now be ready. شما شنو؟ يا راجل احشم ماني انا اللي كنت نضرب فيك. You need to find a healing stone! What? جاني احتمال كبير اني نموت دركا. صبر شوف من بعد مع اللاش بهذاك. نكزيكيتيه. نرسلو بابا شنو. ازدم ازدم. C'est bon, ça n'est pas. Stuck again. I know. يطيحوا يا راجل، تحركوا بال physics والله تقول صح. I think we're safe. It would seem. يبدا يضرب الضوء، راح نلحقوا ال top of the mountain. Father, after we scatter Mother's ashes, what then? What comes next? Nothing comes next. We go home. That's it? The adventure is over? For now. But we will have much to do. قال له كي نطيشوا ال ashes تاع ما. Boat after cutting down the last tree. You said it felt like something had changed. And it has. And our home is no longer safe. But it will be again. هابا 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 هابا. You must continue your training. هتخلط. Okay. We're almost at the summit. Nothing's gonna stop us. Hold yourself, boy. Stay behind me. Bon خوتي، déjà عندي ساعة وانا نريكوردي، à peu près ساعة نقول 45 minutes ولا à peu près في 45 minutes. نسميوها ال part 6. و. وني دوك نكمل نريكوردي انا بعد، دوك ندير ال part 7 واش يعني نحطها بنهار وراها، parce que اليوم الخميس عندي الوقت باش نلعب. Eh ben نقول لكم ميرسي اللي تفرجتوا هذا la vidéo، ما تنساوش ديروا j'aime، ما تنساوش تابونيو، وربي يهنيكم خاوتي، ان شاء الله تبقاو بخير والسلام عليكم.